بيت الخبرة لبرنامج تأهيل الداعيات. انطلاقاً من الأثر الإيجابي الملموس لمخرجات برنامج تأهيل الداعيات بأبها، ولما حققه البرنامج من تميز، كان من نتائجه حصوله على جائزة السباعي للتميز في العمل الخيري، إضافة إلى حرص المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها على نقل التجربة ونشر ثقافة تأهيل الداعيات إلى الجهات التي ترغب في الاستفادة من البرنامج. نشأت فكرة تأسيس بيت الخبرة لبرنامج تأهيل الداعيات في عام 1436 للهجرة، وبدعم سخي من مؤسسة محمد وعبد الله إبراهيم السباعي الخيرية ومؤسسة حمد الحصيني الخيرية، ليكون مرجعاً رائداً في تأسيس البرنامج وتطويره، واستجابة للطلبات التي كانت ولا زالت ترد لإدارة البرنامج من معظم مناطق المملكة، رغبة في استنساخ الفكرة وتنفيذها لديهم، ليكون عملاً مؤسسياً يتطلع لتحقيق آمال الجهات المستفيدة. الرؤية: المرجع الرائد لبرامج تأهيل الداعيات. الرسالة: مركز متخصص في تأسيس برنامج تأهيل الداعيات وتطويره في الجهات المستفيدة من خلال تأهيل العاملين فيه وتقديم الاستشارات والمنتجات اللازمة لتحقيق انتشار البرنامج وتقويمه. وقد سعى البيت خلال هذه الفترة إلى نشر التجربة في العديد من الجهات الدعوية من خلال التواصل المباشر وتبادل الزيارات وتقديم الاستشارات في مجال التأهيل الدعوي، وفق عمليات مؤسسية واستراتيجيات حديثة تلبي احتياجات المستفيدين وتنفذ باحترافية عالية تضمن جودة نقل المنتج إلى الجهات الأخرى. الخدمات المقدمة: أولاً، الإشراف الإداري والتعليمي. يقدم البيت خدمة الإشراف الكامل والجزئي لبرامج تأهيل الداعيات التي ستنفذ لدى الجهات الدعوية، وذلك للوقوف معهم في تأسيس البرنامج وتذليل العقبات أمامهم، مع الإشراف على سير العملية الإدارية والتعليمية على الوجه المطلوب. ثانياً، الاستشارات والتدريب. يمتلك البيت مجموعة من المستشارين المتخصصين في الجوانب الإدارية والتعليمية، ولديهم استعداد تام للقيام بتدريب العاملين في الجهات المستفيدة على عمليات البرنامج من خلال الحقائب التدريبية المعدة لذلك وتقديم الاستشارات اللازمة لهم. ثالثاً، الإصدارات العلمية. تم إعداد مجموعة من الإصدارات المتنوعة عن البرنامج لضمان جودة المنتج وتسهيلاً للاستفادة منه، وهي نمذجة برنامج تأهيل الداعيات، دليل استراتيجيات التعلم في البرنامج، النموذج المصغر لبرنامج تأهيل الداعيات، الحقيبة التدريبية الإدارية، الحقيبة التدريبية التعليمية. رابعاً، الدراسات والبحوث. يحرص البيت على إيجاد دراسات وأبحاث تعتني بجانب التأهيل للداعيات وأثره في العمل النسائي، إضافة إلى دراسة المشكلات التي تواجه المهتمات بالعمل النسائي من خلال الدراسات الميدانية والتواصل مع مراكز الدراسات المتعلقة بالمرأة، إضافة إلى الإفادة من الأكاديميين والباحثين المهتمين بالعمل النسائي. خامساً، التقويم والجودة. قام البيت بوضع معايير لإقامة برامج تأهيل الداعيات على أسس منهجية يتم من خلالها تقويم البرامج المقدمة من الجهات المستفيدة وفق ضوابط العمل المؤسسي واستراتيجية التعلم في البرنامج لضمان جودة التنفيذ. سادساً، البرامج الإلكترونية، وهي إحدى أهم الخدمات التي يقدمها البيت للجهات المستفيدة من خلال الموقع التفاعلي ونظام التقويم والمتابعة، والذي يمكن الجهة من الاستفادة منه عن طريق الاشتراك في البرنامج، ومن ثم منح الصلاحيات اللازمة لتفعيله، بالإضافة إلى النوافذ المتاحة في الموقع الإلكتروني، والتي تمكن الحصول على الخدمة المطلوبة بطريقة سهلة. سارت فكرة برنامج تأهيل الداعيات في الأنحاء، وذاع صيتها في أرجاء المملكة من خلال هذا المشروع، فانتشر الخير للناس كافة،
وها هي خطواتنا تمضي نحو هدفها المنشود، وها هو ركبنا يواصل مسيرة الخير والعطاء، متطلعين إلى أن نصل بهذا الخير للناس كافة، وأن تشرق شمس الهداية في كل مكان، مبلغين هذا القبس بالحكمة والموعظة الحسنة، داعين إلى الله على علم وبصيرة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا. رواه مسلم. بيت الخبرة لبرنامج تأهيل الداعيات.